كنا نؤذن حيا لا نقول على كنا نؤذن حيا لا نقول على بالشعر ندفع محتلا وفرض صلا لا نحمل السيف إلا في مراسمنا ونحتمي بالأغاني كلما قتلا وأرض عاملة كانت مثل دملة تورمت فغدت في جرحها جبلا في صدر من خان لا بشرى لمغتصب لما ظلام الليالي كاد أن يصل أطلقت بضع رصاصات كأن نجم أضاءت الليل في أفواهنا قبلا كنا نساء فلما ثرت شامخة علمتنا كلنا أن نفهم الرجل كنا نساء فلما ثرت شامخة علمتنا كلنا أن نفهم الرجل سهى السهى سهوة عنا فكنت سهى لم يغوها شاعر يبكي الهوى غزلا حين الكتابة فوق الرمل نازفة تشقى القوافي على أبياتها خجلا كذبت لولا عشقت العمر مثلك لم يعشق سوى وطن بالمجد مكتحلا راقصت تبغا جنوبيا تدخنه هذه التلال التي لم تعرف الأمل سرحت شعرك للأرض الجميلة ماذا يفعل الصمت إن ثغر الجنوب تلا شعب أنا اسمه جرح وكنيته قهر وعمر شقاه كل ما احتملا يمشي ويترك شيئا من دماه على خد الأديم كوحي ينثر الأزل رجع أنا لصدى طفل وسيدة آخت معاناة أرض واشتهت أسلا يلفني وجع الدام بخيط لظن ومن لدودة قز تلبس الشعلا جسمي كخارطة الأحزان أصنع من جرحي حدودا ومن لون الأسى دولا وهل فتى وحد الأطراف في دمه إلا على كلمات الحق قد قتلا حلو.